انا ما ابي اي متابعين من العراق. انتوا يلا اصلا يلا متحملين بعض، واحد فيكم يكره الثاني، حقد وقل، بس خلاص حسنوا صورتكم قدام الناس، خلوا الناس تحبكم، انتوا تكرهون العالم فيكم، منافقين مصلحتيين بس. والله ملاك وملاك، انتوا وغندرتي واحد. شنو بخسر الجنة يعني؟ ماني خسرانة الجنة. يلا بسرعة انفولو. زعلانين علشان ما حطيت علم العراق؟ و90% من العراقيين ودهم يهاجرون ويهدون العراق؟ شو هالنفاق؟ شنو هذا النفاق؟ أنا ما حطيت علم العراق، حطيت أعلام دول مجلس التعاون. علشان ما حطيت علم العراق تسبون أبوي الميت؟ عندي منافقين متابعيني. يعني الإمام علي سلام الله عليه قال أرض الشقاق وأرض النفاق.